السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. بالنسبة للفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم la glace. كيجي la glace ملكي، كيجي رائع ولذيذ شكلا ومذاقا. كنتمنى تجربوه وما غاديش تندموا، وبقاو معايا وتابعوا المقادير وطريقه التحضير. نبداو على بركة الله. غنبداو بالمقادير. عندنا هنا كاس ديال السكر، العبار ديال كاس العنبه. عندنا هنا كاس ديال المكسرات، عندنا هنايا اللوز والكركاع، كاس ديال العنبه، وعندنا هنايا ورق طاهي باش نطلقوا ال nougat ديالنا. غادي نخويو السكر باش يذوب لينا، يطلق لينا. ما غاديش نحركوه ما والو، غنخليوه بوحديتو يطلق. كنخليو السكر حتى يذوب يرجع سائل بحال هكا كما كتشوفوا. عاد كنزيدو المكسرات على هذا السكر. ماشي ضروري يكون لوز ولا كركاع، ولا يمكن لكم تعملوا اي مكسر عندكم، يمكن لكم تعملوا حتى كاوكاو بيان. من بعد ما طلق لينا الكراميل ديالنا مع هاد المكسرات كنهبطوه في ورق الطهي، كنطلقوه فوق منها. ها هو طلقناه، كنطلقوه فوق ورق الطهي، كنطلقوه مزيان وبسرعة باش ما يبردش، ملي كيبرد كيبس، وكنخليوه حتى كيبرد ونطحنوه. هانتوما البنات، هيا النوكه بردات، غادي نفرتوها باش نطحنوها. وبالنسبة للوز قبل ما نديروه في السكر باش يتعسل معاه كنديروه في الفران، كنحمروه حتى يتحمر شوية، عاد كنديروه باش كيجي احسن ما نديروه هكاك مع يتحمر مع السكر، باش كيجي مقرمل وكيجي المذاق ديالو مزيون. غادي نفرتو هادشي كامل شوية، غنطحنوه وغنخليوه شوية نزينو به. الصراحة البنات هاد ال nougat هادي كتجي مذاق رائع في la glace، كتجي غزاله بحال la glace ديال المحلات. خصنا ضروري نفرتوه على حساب Moulinex. خصنا نفرتوه كامل. ها هو فرتكناه كامل. دابا غنديروه في الطحانه باش نطحنوه. ما نطحنوهش حتى يطحن يرجع مطحون يعني بزاف، نخليوه شوية مهرمش باش من نكونوا كناكلوا la glace ديالنا يبقاونا ديك الطريفات في la glace. هنا غنطحنو. ها حنايا طحناها، ها هي. خلينا شوية ديال النوكه كتبان، يعني ما طحناهش مزيان، خليناه مهرمش، وهذا خليناه باش نزينو به. ودابا غادي نمشيو نعدلو la crème ديالنا. دابا غنديرو la crème ديال la glace. عندنا هنايا نص لتر ديال الحليب، عندنا هنا la crème ديال la mousse. انا شريت هاد النوعية هادي، هي la mousse كيجي مزيون الصراحة في la crème la glace. ها هو كيجي غبرة، شفتوه؟ دابا غنطربو بالطراب، غنطربو بالطراب حتى يطلع لنا la crème ديالنا. وضروري يكون الحليب بارد. باش دغيا كيسهل علينا يطلع. ها هو la crème، ها هو طلع. ما خصناش نطلعوه بزاف، خصو يبقى كريمي شوية بحال هيدا. كنبقاو نخلطوه 10 دقائق حتى كيطلع لينا بحال هيدا كريمي. ما خصناش نطربوه بزاف حتى يزيد يطلع. دابا غادي نزيدو عليه هاد flan ديال الكراميل. غادي ندير 2 مغارف ديال الكراميل. هاد الكراميل هذا سبق لي خدمته معكم. حيت la mousse فيها مذاق ديال vanille كيتواتى مع الكراميل. يمكن لكم ديروا اي نكهة. وغنديروا ال nougat ديالنا اللي درنا. دابا غنخلطو غير باليد، غنبقاو نطلعو، غادي نطلعو من التحت للفوق بحال هكا جهة وحده باش ما كيهودش la crème، ما كتهودش. صدقوني البنات كيجي هاد la glace. فيه مذاق رائع، غادي تجربوه وردوا عليا. يمكن لكم ديروا اي نكهة، fraise ولا ديال الشكلاط ولا ديال، المهم اي نكهة بغيتو. انا درت ديال الكراميل vanille، كيتواتاو مع بعضهم مع ال nougat. ها هي la crème ديالنا، ها هي واجدة. دابا ماشي ضروري يكون عندك moule، اي يعني يمكن لك تقضي باي moule. انا درت هذا ال moule هذا ديال الزجاج، لويتو بسلوفان ولويتو مزيان باش يسهل عليا ملي نجي نخويه، يسهل عليا انه يتحيد. دابا غادي نخوي عليه باش نديروه في فريغو. خصو يبقى هكا خفيف crémeux باش يجي crémeux، ما يجيش. من بعد ما خوينا la crème ديالنا في ال moule، دابا غادي نخشيوه في الفريكو وغنخليه ليلة كاملة حتى لغدا ليه، عاد غادي نجبدو من الفريكو. واللي دارو في الصباح يمكن له يجبدو يديرو في الصباح في الفريكو ويجبدو في العشية في الليل، يعني العشاء. واللي دارو في العشية خصو يخليه ليلة كاملة حتى لغدا ليه، عاد يمكن له يجبدو. انا غنخليه دابا غنديرو في الفريكو وخليكم معايا. من بعد ما تگلاصا la glace في الفريغو، دابا غادي نقلبوه في اطار ديال التقديم وغادي نزينو. هانتوما البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال la glace. كيبقى تزيين اختياري لكل شخص والذوق ديالو. انا كنت خليت معكم شوية ديال ال nougat بها باش زينت من الفوق، ودرت هنايا سيجار ديال الشوكولا وحبيبات ديال الشوكولا والكراميل اللي سبق لي حضرتها معكم، هي اللي درت بها خطوط من الفوق. وكتعرفوا البنات بالنسبة لهذا الصيف هذا، هادشي اللي كيعجبنا وهادشي اللي كيتمشى بالنسبة لينا ولا الدراري الصغار. نقطع معكم، صدقوني البنات كيجي هاد la glace لا المذاق ولا الشكل ديالو كيجي رائع.